قال لك كل يوم لازم نتعلم حاجه جديده. هذه خالتي واسمها اموندين، تما اي وحده اسمها اموندين مسمين عليك كاطو ولا مسمينك على كاطو يا وجه الكاطو. وي شغل نهضروا في روحنا قبل ما نطلعوا باسكو انا مفواياجين مع اير الجيري. هاني وليتها لي يما واو وهاوليك الطاكوس وراه. عليك كيف تشوف هذا فيك شوف راني في هذاك ليكليراج، شوف قلت ليكليراج بالشمس تاعك راني فيه. دوك راح نسيو كيفاش اخاوتي نديرو لكم فلوغ ولا نفيلميو مع الحاج. باقي بلي انا ولد الحاجات الحاج اون بيرسون لازم نقنعوه باش نفيلميو. ماناش رايحين الاورلي، ماناش رايحين الاورلي دوك. C'est pas ordi, c'est pas casa, c'est pas Tunis. تونس على الله صعيبة صعيبة. خموا شوية تلقاوها شوية. أنا ناكل وأنتم خموا. Port international de Nouakchott en Tunisie. Mesdames, Messieurs, pour votre sécurité et confort, nous demandons de rester assis, ceinture de sécurité attachée. Et ce jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil et l'extinction de la première consigne lumineuse. Avant de nous quitter, assurez-vous de ne voir rien oublier à bord qui vous soit personnel. Le commandant de bord et l'ensemble de son équipage vous espèrent satisfaits de ce vol et vous remercie. Excellente soirée à toutes et à tous et au revoir. زي الموريتاني يعني هذا هو الشيء اللي يلبسوه في موريتانيا تو سامبلو. على بالي بيكم كاين بزاف اللي شايفينها، كان اللي يقول لك تاعنا تاع ثمن راس دوك. الخياطة ماشي كيف كيف، لا ماتير ماشي كيف كيف، الطول ماشي كيف كيف، العرض ماشي كيف كيف، ما كانش شغل باسكو تو سامبلومون هادي تلبس هنا في موريتانيا وتلبس في المالي وتلبس في الجزائر، دونك ماشي كوبا وحده، ماشي هذا هو السوجي شغل سي زي تتلبس سوا بهذا لو تيسو يسموه بازان سون دونك سوا تلبس بهذا لو تيسو ولا توني لداخل ثاني بلو ميم تيسو والسروال. بون دوك نوريكم السروال الموريتاني السجل سروال كيما تاعنا تاع ورقله وكاع مي جاي قصير. بون واش تقدروا تشوفوا هكا هاولي يجي تلبس بسبته ولا تلبسو بقميشه وجه تو سامبلومون ها كيما راني لابس انا قميشه هكا روح مونشلون شي مونش كورت. لازم تعرفوا باللي سيفري لا فيديو هذه راح تجي في ان مومون اللي بالك مكانش لازم ندير لا فيديو هذه، مي لازم تعرفوا باللي لو ديبار تاعي لا موريتاني ما كانش بور اون ديكوفيرت ولا ان بي اللي راح نديكوفريه جديد، ولا على بالي كاين بزاف فيكم ما يعرفوش لا موريتاني. لا موريتاني سي ان بي افريكا جاي قريب للجزائر، ميم عندنا حدود معاهم نقدروا ندخلوا بارود، سي با فريمون سور مازال، سي
ماشي سي با بريفونسور، سي صعيب الطريق سورتو ملي كان دي كاميون يدخلوا يخرجوا باروت. وي خرجت كاع على السوج. على رحت لا فامي، على رحت لا موريتاني، رحت لا موريتاني بوغ دي ريزون فاميليال. وي سيتي لو ديسي تاع عمي الله يرحمه، ادعو له كامل بالرحمه، ربي يرحمه ان شاء الله، ويعني يصبر اهله سورتو باسكو كان فريمون ان بيلي في لا فامي تاعنا، وبزاف بزاف بزاف ناس كانوا عايشين عايشين ولا شو، كان لو غيد سبيريتويال تقدر تقول تاع لا فامي، وعاونهم وفورماهم وبزاف حوايج. دونك ادعو له بالرحمه، بارك الله فيكم. وحاجه واحده اخرى سي كو ما كنتش كاع معول ندير فيديو هنا في موريتانيا، شغل تاع الصح هذيك تاع ديرير مينوت. لي سويفون في انستغرام يشوفوا بلي ساعه ولا ساعتين قبل الفول تاعي بيبلي ستوري بلي راني رايح، باسكو تو سامبلومون النهار اللي سمعنا شرينا لي بيي غدوه من داك، رفدنا طوموبيل قلعنا لالجير، رفدنا طياره هبطنا لنواكشوط لا كابيتال تاع موريتانيا. دونك سي فريمون ماشي حاجه اللي درتها تاع وجدت ولا درت دي شوت ولا ميم في الطياره. هذوك الحوايج ما كانش كاع تخمامي تاع ندير فيديو ولا ميم في لاصال شو ما كانش فريمون. جبت هكا الكاميرا قلت والله غنسيي بالك ندير ان فلوغ ولا، مي سيتي با دو تو شغل مون انتونسيون. ما كنتش فري نخمم في اني راح ندير فلوغ ولا نهضر على موريتاني ولا اي حاجه واحده اخرى. سي تو سامبلومون كي لحقت لهنا وبديت نحكي معاكم سور انستغرام، كاين اللي عندهم لي لاجر بارك الله فيكم، كان بزاف اللي يعني يزيتي لا بور لو سوتيان كامل. باش تبلي بزاف فيكم ثاني ما على بالهمش ميم با وين جايه لا موريتانيا هذه. شغل يقول لك وي نعرفوا لا موريتاني جايه في افريقيا، قرينا في الجغرافيا ولا، ومن بعد سي بور سا شغل كو ديسيديت ندير اون فيديو نيكسبليكي فيها سام فاكتس ولا نمد دي زانفورماسيون على موريتاني تاعك في دي فيديو قصار برك. كل خطره نهضروا على حاجه ولا نهضروا عليهم كاع الفيديو الاولى. دوك راني فيلمي ما على باليش واش راح ندير لكم، سي تو سامبلومون كو حبيت نعرفكم بالبلاد هذه. البلاد هذه اللي عندها انتاج سمكي كبير، عندهم الذهب، عندهم البترول، عندهم الغاز، عندهم الحجر، عندهم لي ميتو بريسيو، عندهم لي ميتو نورمال، عندهم بزاف، عندهم لو بلو لون قطار او موند، ياه لي طولو 2 كيلو ونص 2 كيلو ونص قطار. على بالي بلي كاين بزاف حوايج اللي ما نعرفهمش. حنا على بالنا بلي لي بي افريكان قلال بزاف الناس اللي يهضروا عليهم ولا اللي يعرفوهم ولا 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 ولا. دونك راح نسيو نعرفوكم على موريتانيا. You would have guessed it. Yeah, I'm from Mauritania actually. Yeah, les origines تاعي سي لا موريتاني. Je reste toujours algérien parce que bon خاوتي بيناتنا برك بيناتنا كي واحد يمونطخ با الميول السياسي تاعو ولا شغل ما يتدخلش في الامور السياسيه، علما انها الجزائر شغل تعنيني كيما تعني اي جزائري، والله الباسبور الخضر اللي جيت به لهنا اقسم بالله وخلصت كي تجي تدخل في الاخر والله العظيم غير خلصت لي فري تاع اللي يخلصهم اي واحد يجي لموريتاني. سافو با دير كو ما هضرتش في الامور السياسيه اللي راهم صايرين في البلاد. وي جو ريسبكت المسيرات السلميه اللي صراو، ريسبي ليكم كامل لي زالجيريان، مي صافي با دير كو راني كونتر ولا صافي با دير كو باسكو انا جو سوي دوريجين موريتانيان ما يعنينيش الشيء هذا ولا كاش حاجه. شغل عشت في الجزائر، الو وي عشت في الجزائر، وراقيه سي وراقه تاع الجزائر. ما فهمتش شو باسكو دوكا بالك كاين الناس اللي راح يتفرجوا لا فيديو هذا اللي يمون اتاكي نقدروا نقولوا سيغ انستغرام، مي نورمال صافي كاين الحليل. كاين ميم اللي هما ما كانوش فاهمين علاه كانوا يبعثوا لي هذوك لي ميساج، حتى من بعد حكيت معاهم بعد قال نورمال ما نقول لها والو اسمح لنا خويا اسمع دنيا واخرى. سي جوست بور فو دير كو موريتاني تزيري اي حاجه واحده اخرى كي تعيش في بلاصه اكثر من 40 عام تزاد منهم الور لا اكثر من 10 سنين ما نحكوش بزاف هكا. لي شوت ربي يجيب السينماتيك الاوشن شويه لي زوتر فيل با دو تو باسكو كنا هنا مع لا فامي. على بالكم بلي ما كاش كاع فواياج تاع لا سي فري كو ريحت 20 جور بصح 20 جور فامي ديريكت ما كاش حاجه اخرى كامل هكا. انا نسيو نهضروا لكم شويه ديجا طولت انا بزاف وانا نهضر اخويا.
Thank you.